Bonjour tout le monde. مرحبا بكم في la première vidéo de l'économie monétaire et financière, dans laquelle on va essayer d'expliquer la première partie. غنحاولوا نهضروا على la théorie monétaire, la théorie quantitative de la monnaie. ونقدروا décortiquer la courbe de Phillips. Alors بالنسبة les références اللي اعتمدت عليهم les deux supports اللي عندكم في le site internet de la fac, زائد quelques informations اخرين. دونك نتوما دابا اللي مطلوب منكم هو ورقه وستيلو وتبعوا لا فيديو. الحاجه اللي ما فهمتوهاش حاولوا انكم تنوطيوها وخليوا لي كومونتير اللي ما فهم شي حاجه او لا يسول في الجروب. دونك اون كومونس. الوغ نبداو بلي تيوري مونيتير. باش كنهضر على لي تيوري مونيتير يعني النظريات النقديه، راني كندوي على واحد المجموعه ديال التيارات اللي كيدويو في واحد الحاجه، واحد الظاهره اقتصاديه اللي كانوا كيلاحظوها وكيطرحوا مجموعه ديال الاسئله وكيحاولوا يجاوبوا عليها باش انهم يخرجوا لنا بواحد النظريات جديده. الاسئله او التساؤلات الكبرى اللي كانوا جوج، يعني اقتصاد النقدي كان داير على جوج ديال التساؤلات الكبرى. الحاجه الاولى خصنا نعرفوا شنو هي المكانه اللي كتشغلها لا موني في ليكونومي، يعني شنو هو الدور ديال هذوك الفلوس. الحاجه الثانيه كيقول لك بان لي فينومين مونيتير peuvent-ils affecter l'activité économique، واش يقدروا الظواهر النقديه انهم يأثروا لنا على النشاط الاقتصادي. alors pour répondre على هاد deux interrogations كاين عندنا trois courants monétaires اللي حاولوا انهم يلقاو عناصر ديال الاجابه لهاد الشيء هذا. donc trois grands courants monétaires ont tenté d'apporter des éléments de réponse à ces deux interrogations. alors اول courant هو le courant classique. Donc, le courant classique qui préconise qu'il existe une dichotomie entre la sphère réelle et la sphère monétaire. De ce fait, la monnaie ne peut être que neutre. بالنسبة لي كلاسيك على حساب داكشي اللي كانوا تيقولوا بأن عندهم une analyse dichotomique. شنو كنقصد بالاناليز ديكوتوميك؟ انني كنفصل ما بين تو سكي ريال و تو سكي مونيتير، ما كايناش بيناتهم واحد العلاقه، يعني ما مرتبطينش. بحال مثلا نعطيكم اكزامبل، مثلا واحد السيد كيقرا في اونيكول بريفي وما تيقراش مزيان. دونك الا جينا نهضروا على ديكوتومي اللي غتكون عنده اون ديكوتومي في لي نوت، المستوى الحقيقي ديالو مع النقطه اللي كياخذها ماشي هي المستوى الحقيقي ديالو. كياخذ مثلا في المراقبه المستمره 18 على 20، فاش كيجي للامتحان الوطني كياخذ جوج. دونك هذاك النقطه اللي هنايا ما عندها حتى شي علاقه بالنقطه اللي هنايا. دونك كاينه اون ديكوتومي ما بيناتهم، واحد عدم الارتباط. دونك l'analyse dichotomique ou la dichotomie entre sphère réelle et monétaire tout simplement هي انه la monnaie n'a aucun rôle في l'économie ولا في la sphère réelle. la monnaie elle est neutre. حنا نشوفوا من بعد شنو هو la sphère réelle. دونك la monnaie محايده، ما عندها حتى شي دور في الاقتصاد. c'est-à-dire qu'il n'a aucun rôle في l'activité économique. c'est un intermédiaire ديال لي زيشونج، كتصلح لنا فقط من اجل تسهيل المبادلات التجاريه. مثلا عندي واحد لو برودوي اكس وبغيت واحد لو برودوي ايغريك، ما غنديروش لو تروك لان ما بقاش عندنا لو تروك. شنو غادي ندير؟ هذاك لو برودوي اكس غادي نبيعو لشي واحد اللي باغيه، غناخذ الفلوس. هذوك الفلوس اللي خديت ماشي غنبدا نحسب شحال كيساوي لو برودوي ايغريك اللي باغي ناخذ انايا من بعد. صافي كناخذ هذوك الفلوس وكنشري بهم عاوتاني هذاك لو برودوي اكس برودوي ايغريك. الوغ الفلوس اللي خديتها كانت كتعتبر كوسيط باش انه تم هذيك المبادله التجاريه، بلا ما نهضر على واش عندها قيمه عند هذيك الفلوس ولا ما عندهاش. l'analyse classique et néoclassique postule la neutralité de la monnaie. Donc نفس l'idée. celle-ci n'affecte nullement la sphère réelle de l'économie. يعني ما كتاثرش على la sphère réelle اللي كيشمل la consommation, l'investissement, l'emploi et la production. يعني مثلا كنقولوا الا كانت الفلوس بزاف في ليكونومي غنطيحوا في الانفلاسيون ولا ما نطيحش في الانفلاسيون، هادشي ما كاينش عندهم هما. et agit selon l'expression consacrée comme un voile. On l'a vu avec Jean-Baptiste Say, la monnaie ne sert que titre de moyen de paiement. الفلوس كيتعتبروا فقط وسيله ديال الاداء. هذيك ان فوال شنو هي؟ كيقول لك بان لا موني ني كان فوال كي ريكوفر لو تروك. فاش كنهضر على لو تروك بحال جيت خديت لو تروك وغطيته بواحد الفوال. حنا كنهضروا على لا موني سولون
لي كلاسيك، يعني بحال كنا كنهضروا على لو تروك ولكن راه ماشي لو تروك. من بعد لو كورون بعدا قبل لو كورون كلاسيك يزيدوها لكم انه ديما كي اناليزي على لو لون تيرم، عندهم اون اناليز كي بورت سور لو لون تيرم، ديما على المدى البعيد هما كيشوفوا. الحاجه الثانيه عندهم اون اناليز كي سو باز سور لو بلان امبلوا، ديما هما كيشوفوا لو بلان امبلوا. شنو هو لو بلان امبلوا؟ ان الناس خدامه كلشي مزيان، حتى واحد ما خاصو حتى شي خير، والامور غاديه مزيانه، يعني ما يمكنناش نتاحو في اون سيتوياسيون دو كريز دو سور برودكسيون. يعني مثلا واحد لونتربريز غادي تنتج لنا بزاف ديال لي برودوي وما كاينش اللي غيشريهم. بالنسبه لي كلاسيك ما كاينش هادشي، كتنتج واحد لونتربريز 8 ديال لي برودوي مثلا 10 11 12 غادي يتباعوا كاملين، وديما عندهم ان اناليز سور لو لون تيرم. دونك باش نديرو واحد الريكاب بالنسبه لي كلاسيك، الحاجه اللي تقدروا تعقلوا عليها انهم كيديروا اون ديكوتومي اونتر لا سفير ريال اي مونيتير. بالنسبه لهم لا موني اي نوتر، وبالنسبه لهم عندهم اون اناليز سور لو لون تيرم، اون اناليز كي سو باز او لا كي بورت سور لو بلان امبلوا. ندوزو دابا لانتي كلاسيك اللي ضد الكلاسيك اللي هما لي كينيزيان. Le courant keynésien, qui raisonne en termes d'économie monétaire de production, manifeste ainsi son opposition à la démarche dichotomique. هما كينتقدوا هذيك لا ديمارش ديكوتوميك، كيقول لك بان ما يمكنش تكون اون ديكوتومي ما بين لا سفير ريال ومونيتير. الا كانت الفلوس دايره بزاف غتاثر لي على لا برودكسيون، غتاثر لي على الانفستيسمون. دونك كينز بعكس عاوتاني لي كلاسيك كي اناليزي هو بلو سوز امبلوا وكي اناليزي ا كور تيرم. Alors, selon Keynes, la sphère réelle ne peut être dissociée de la sphère monétaire. يقول لك بأن la sphère réelle ما يمكنليش أنني نحيدها، يعني نفصلها، ما يمكنش نفصل la sphère réelle على la sphère monétaire. La monnaie peut parfaitement influencer la production et l'investissement par le biais de taux d'intérêt, variable déterminée sur le marché monétaire. De ce fait, la monnaie est active et peut être désirée pour elle-même. هنايا كاينز شي شويه عنده اون اناليز اللي هي لوجيك، كيقول لك بان لا موني كتاثر لنا على الانتاج والاستثمار عن طريق لو طو دانتيري. باغ اكزومبل شي واحد عنده اسهم في واحد الشركه، شي واحد فيكم مثلا ان ايتوديون شرا هذا العام دي زاكسيون في واحد لونتربريز، ولا اسوسيي تمايا شراهم مثلا ب5 ديال الدراهم اكزومبل. نفترضوا ان دازت واحد المده ديال مثلا 2 زون 3 زون، طلع له طو دانتيري. الا بغى يبيع هذوك لي زاكسيون ولا لي تيتر اللي كاين عنده يقدر يبيعهم مثلا ب 150 درهم. الوغ في هاد لا بيريود فاش كيطلع له طو دانتيري هو غيمشي يبيع لي تيتر. علاش؟ حيت باغي الفلوس. La monnaie est active et peut être désirée pour elle-même. يعني désirée pour elle-même. أنا باغي هذوك الفلوس، ماشي باغي واحد لو برودوي غنستعمل الفلوس، لا أنا باغي الفلوس غنستعمل هذاك لو برودوي اللي عندي. دونك هنايا كيقول لك بأن لا موني إلي أكتيف ماشي نوتر. دونك ل 15 ضد لي كلاسيك. لي كلاسيك تيقولوا لنا بأن لا موني إلي نوتر، و 15 كيقول لك هو إلي أكتيف. دونك نكملوا. 15 a invalidé l'analyse classique en montrant qu'indirectement par le biais de taux d'intérêt, la monnaie agit sur le comportement des agents économiques. لأن الفلوس كتأثرتنا على السلوك ديال الوكيل الاقتصادي، الوكلاء الاقتصاديين اللي هما حنايا، سوا ليطا سوا لي زونتربريز سوا لي ميناج او لا لي انستيتيوشن فينانسيير سوا لو ريست دو موند. دونك الفلوس كتأثر لنا على لو كومبورتمون ديالنا. الا كانوا عندك الفلوس بزاف ماشي هي الا ما كانوش عندك الفلوس بزاف. الا كان لو طو دانتيري طالع ماشي هو الا كان لو طو دانتيري هابط. ainsi par exemple quand le taux est élevé يعني le taux d'intérêt, les agents sont donc en droit d'espérer des plus-values en revendant au moment favorable leurs titres. داكشي اللي كنا قلنا قبيله، يعني كنتسناو هذاك لو مومون اللي غيكون فافورابل باش غادي نبيعو ونحققوا une plus-value. Il est temps de spéculer et d'acheter en utilisant la monnaie de spéculation. فاش كيكون عندي لو طو دانتيري هابط نقدر ندير لا سبيكولاسيون، يعني نمشي انا لو مارشي ديال لا بورس نشري لي تيتر. فاش كيكون لو طو هابط يعني غنشريها بثمن قليل
ونعاود فيها البيع من بعد فاش تطلع الثمن ديالها. Par ailleurs, le taux d'intérêt constitue un élément déterminant dans la décision d'investir des entrepreneurs. حاجة عادية فاش كتكون الحاجة رخيصة ومن بعد مازال غطلع في الثمن ديالها الناس غيشريوها دابا. دونك لو طو دانتيغ كيكون عنده واحد تأثير مباشر على لا ديسيزيون، على القرار ديال هذاك لونتربرونور المقاول. و لو ديرنيي كورون اللي غنشوفوه هو لو كورون مونيتاريست. دونك هاد لو كورون مونيتاريست جاي ما بين لي كلاسيك و لي نيو كلاسيك au niveau ديال ليدي ديالو. دونك il voit que la monnaie peut être active uniquement sur le court terme. كيقول بان الفلوس تقدر تكون اكتيف فقط في المدى القريب. mais au prix des perturbations majeures il faut donc la neutraliser. ولكن من بعد يقدر يوقع لنا واحد المجموعه ديال الاختلالات au niveau ديال الاقتصاد تما غتولي لا موني عاوتاني نوتر. Ce courant verra son influence s'affirmer suite à la stagnation des années 70. دونك هذا الكورون هذا عرف واحد النهضه ولا واحد الحركه مورا الركود اللي كان في les années 70. دونك هنايا دون فاسون جينيرال شنو شفنا على لي تيوري مونيتير. الوغ اللي ما فهمش شي حاجه في هذا الشيء هذا يخلي ليا لي كيسيون ديالو باش نشوف الحاجات اللي كثير ما فهمينش ونقدروا نديروا ان لايف اون باراليل مع هاد لا فيديو هادي باش نزيدو نكسبليكيو دافونتاج لي زيليمون اللي ما فهمتوهمش. الوغ كاين عندنا لا موني اي لاكتيفيتي ايكونوميك. دونك فاش كنهضر على لا موني و لاكتيفيتي ايكونوميك هنايا غادي نشوفوا لو رول ديال لا موني. دونك سي او كلاسيك كو ريفيان la paternité de la théorie quantitative de la monnaie qui avait donné une explication monétaire au phénomène inflationniste. هنا لي كلاسيك حاولوا انهم يهضروا لنا على النوتراليتي ديال لا موني وباش غادي يكسبليكيوها او يمونطريوها يعني يبينوها سميتو الكل داروا لنا ما يسمى بلا تيوري كونتيتاتيف دو لا موني اللي هي ام في كتساوي بي اف تي. شنو هي ام؟ ام هي لا ماس مونيتير يعني شحال عندي ديال الفلوس. في هي لا فيتيس دو سيركولاسيون ديال هذيك الفلوس. بي هو لو نيفو جينيرال دي بري و تي هو لو فوليوم دي ترانزاكسيون او لا كونتيتي ديال لي بيان اي سيرفيس اللي كتكون في ليكونومي. دونك فاش كنهضر على لا ماس مونيتير هي شحال عندي ديال الفلوس ولا شحال ديال الفلوس دايره في الاقتصاد. في هي لا فيتيس دو سيركولاسيون دو لا موني. فاش كنهضر على لا فيتيس دو سيركولاسيون دو لا موني مثلا شي واحد في لي زيتوديون مشى شرا من عند يوسف واحد باغ اكزومبل شرا عنده واحد الكتاب كيدير 50 درهم باغ اكزومبل. دونك يوسف هو فاش باع لك الكتاب زاد واحد شويه مثلا جا الجوع مشى عند مول البيفات باش يشري مثلا شي حاجه ياكلها. دونك فاش غادي يشري هذيك الحاجه اللي غادي ياكلها غيشريها بهذيك ال 50 درهم ديالك. دونك فاش شرا هذيك الحاجه هذاك السيد اللي خدام في البيفات شنو دار؟ مشى باش يشري عاوتاني السلعه من عند الفورنيسور باغ اكزومبل. دونك فاش غادي يشري السلعه من عند الفورنيسور شراها بهذيك ال 50 درهم. الوغ الا جينا نحسبوا 50 درهم مشات من عندك لعند يوسف ها واحد، من عند يوسف لعند السيد اللي في البيفات ها جوج، ومن عند السيد اللي في البيفات لعند الفورنيسور ها ثلاثه. الوغ لا فيتيس دو سيركولاسيون ديال هذيك لا موني هي ثلاثه، يعني شحال دارت الفلوس في الاقتصاد. بي هو لو نيفو جينيرال ديال لي بري، لو نيفو جينيرال ديال لي بري شحال واصله لي بري ديال السلع والخدمات او نيفو ديال ليكونومي. و تي هي لا كونتيتي ديال لي بيان اي سيرفيس، يعني شنو شريتي تو سامبلومون. الوغ دابا غنشوفو كيفاش غادي نكسبليكيو هادشي هذا دون فاسون لي هي ابروفوندي. دونك نكملو 1 فوا في كتساوي بي في تي. ليدي سونترال بالنسبه لي كلاسيك سي كو لا موني نيكزيرس دانفلونس كو سور لو نيفو جينيرال دي بري. لي كلاسيك تيشوفوا وتيقولوا لنا بان الفلوس ولا لا موني كتاثر غير على لو نيفو جينيرال دي بري. هنا كاين واحد السيد اللي سميتو فيشر، هو واحد ليكونوميست كلاسيك هو اللي هضر على هادشي هذا. الوغ سولون فيشر كاينين عندنا دو زيبوتيز ماجور، كاينين ثلاثه ولكن جوج هما اللي غادي ناخذو دون فاسون جينيرال. ليبوتيز الاولى يعني النظريه الاولى ماشي النظريه الفرضيه الاولى اللي خداها هي ان تي اي كونستانت، لو فوليوم ديال لي ترانزاكسيون اي كونستانت، يعني هذاك تي الي كونستانت.
الفرضيه الثانيه ان في حتى هي كونستون، يعني كيقول لك بان لا فيتيس دو سيركولاسيون مع لا كونتيتي ديال لي بيان سيرفيس اللي كتدور في الاقتصاد هادو كيكونوا دي فاريابل اللي هما كونستونط. هنايا كنجيو للاستنتاج التالي، كنلقاو بان لوغمونطاسيون ديال لا ماس مونيتير اونترين اون اوغمونطاسيون دو لو نيفو جينيرال دي بري. يعني الا طلعت لا موني في الاقتصاد شنو اللي غادي يتاثر او اللي غيتبدل لينا غير لو نيفو جينيرال دي بري. مثلا كانت دايره 50 درهم في الاقتصاد، لو نيفو جينيرال دي بري غيكون هو 50 درهم. كانت دايره مثلا 1000، لو نيفو جينيرال غيكون هو 1000. يعني ام كتاثر لنا على بي. هذا لاناليز او لانتربريتاسيون كلاسيك. نكملوا نشوفوا شنو كاين هنايا. الوغ لي نيو كلاسيك كونفيرم سيت تيوري. لي نيو كلاسيك حتى هما مع هاد الطرح هذا. كو سو سوا ا كور تيرم que ce soit à court ou à long terme, la monnaie n'influe que sur le niveau général des prix. Cette théorie s'appuie sur la théorie des anticipations rationnelles. Au sens général, une anticipation est le fait d'exécuter ou d'imaginer une chose d'avance. هنا فاش كنهضر على la théorie des anticipations rationnelles يعني شي واحد un économiste ولا un agent économique plutôt تيضرب حسابه انه من هنا واحد المده مثلا غيطلعوا الاثمنه ديال شي حاجه ولا غيهبط، انا كنكون ضارب حسابي دونك ما غنطيحش في اون سيتوياسيون دو كريز. هذه هي الاناليز اللي كيديروا لنا لي كلاسيك ولي نيو كلاسيك. دونك هما كيقول لك بان ما يمكنش نطيحوا في اون سيتوياسيون دو كريز، حنا غاديين مزيان كلشي هو هذاك. ولكن باغ كونطخ كاين عندنا لي كينيزيان. دونك لي كينيزيان شنو كيقولوا لنا؟ كيقول لك بان لا كروسونس ديال لا ماس مونيتير influe tout à la fois sur les prix et les quantités. يعني هذيك ام فاش كتطلع راه ما كيتاثرش غير لو نيفو جينيرال دي بري بوحدو، كتاثر حتى تي. دونك لي بري مع لي كونتيتي. Keynes pense que l'inflation ne peut surgir qu'en période de sous-emploi. Alors هو كيهضر لنا على l'inflation في la période de sous-emploi. Dans ces conditions, toute croissance de la masse monétaire se traduit inévitablement par un accroissement ديال les quantités. الا طلعت لا ماس مونيتير اوتوماتيكمون لي كونتيتي غادي يطلعوا، يعني غادي تبقى تشري بزاف. وهذا حنا غنشوفوا هادشي دون فاسون جينيرال. دونك سولون كينز قال لك لي زاجون ايكونوميك peuvent être victimes d'une illusion nominale. حنا غنشوفوا l'illusion nominale شنو تعني ولا l'illusion monétaire. Ce qui signifie qu'ils perçoivent mal les effets de l'inflation sur leur pouvoir d'achat. C'est comme exemple. مثلا شي واحد خدام ب 5000 درهم في واحد لا سوسيتي، كيدير اون كونسوماسيون ديال مثلا 4000 درهم، كتشيطلو 1000 كيخبيها ولا ما نعرفش اش يدير بها، المهم لا كونسوماسيون كيديرها ب 4000 درهم. الوغ الا زدناه مثلا في الصالير ديالو، اول حاجه غتقولوا هي انه غادي تزاد لا كونسوماسيون ديالو، ولكن بوغ لي كينيزيان كيقول لك راه كاين عندنا لي زاجون ايكونوميك يقدروا يوقعوا ضحيه ديال الوهم النقدي، ليليزيون مونيتير. شنو هو الوهم النقدي؟ انا غادي نزيدك في الفلوس، انا مخدمك غادي نزيدك، يعني غادي نزيدك في لو سالير، ولكن فاش غتمشي للسوق باش تشري غتلقى حتى هذوك لي ماتيير اللي غادي تشريهم طالع لو بري ديالهم، دونك بحال ما درنا والو. يعني غادي نزيدك في السالير و اون ميم طون لي ماتيير بروميير غيتزادوا في لو بري ديالهم، دونك غتبقى عندك نفس لا سيتوياسيون اللي من قبل. En conséquence, si la masse monétaire augmente, les prix augmentent. هذه اللي قلنا دابا. Mais la production aussi, puisque les agents investissent et consomment plus. دونك هنا فاش كيكون عندنا لو سالير طالع، افترضوا ان الواحد غيتنازل شي في لا كونسوماسيون، غيمشي يدير انفستيسمون، دونك غتولي الفلوس بزاف في ليكونومي. فاش كتشوف بنادم انه كاين اقبال على واحد الحاجه، اوتوماتيكمون غادي نطلع من لو بري ديالها. بحال داكشي اللي واقع دابا، يعني كتلقاو ان الاغلبيه ديال لي برودوي اللي كيكون عليهم الطلب اوتوماتيكمون راهم طالع لو بري ديالهم. الوغ نكملوا. قبل ما نكملوا، دونك هنا الحاجه اللي غنقدروا اننا نفهموا انه في لا تيوري كونتيتاتيف دو لا موني لي كلاسيك شنو تيقولوا لنا بانه لا ماس مونيتير كتاثر على لو نيفو جينيرال دي بري، ولكن كينز كيقول لك لا سيدي، لا ماس مونيتير كتاثر على لو نيفو جينيرال دي بري وحتى لو فوليوم ديال لي ترانزاكسيون ولا لا كونتيتي دي بيان سيرفيس او سان دون ايكونومي دوني.
عاوتاني اللي ما فهمش شي حاجه في هاد لابارتي هادي ينوطيها ويخليها ليا في لي كومونتير باش عاوتاني نعاود نزيدها. الا ما كانش شي حاجه مفهومه نديرو لايف اون باراليل مع هاد لا فيديو هادي. دونك ندوزو لابارتي ديال فيشر ديال فيليبس باردون. Donc Samuelson et ceux-là ont synthétisé la théorie keynésienne au moyen de la courbe de Phillips. Donc هاد جوج ديال لي ايكونوميست حاولوا انهم يلخصوا هذيك لا تيوري ديال كينز في واحد لا كورب. هذيك لا كورب شنو كيهضروا علاش كيهضروا فيها؟ كيهضروا لنا على جوج ديال لي فاريابل اللي مهمين بزاف، لو تو شوماج مع لو تو دانفلاسيون. الا كتشوفوا هنايا كاين عندنا دو بوين، كاينه ا وكاينه بي. هاد المبيان هذا كيمثل لنا واحد الحاجه اللي مفروغ منها، يعني ما يمكن ليناش نتصوروا انه تكون عندي لانفلاسيون والشوماج على فوا. الا كان عندي لو طو دانفلاسيون طالع كما كتشوفوا هنايا فهاد لو بوين هذا، دونك غادي تكون في واحد لو نيفو اكس. هاد لانفلاسيون فاش كتكون طالعه اوتوماتيكمون الشوماج كيكون هابط. و باغ كونطخ فاش كيكون عاوتاني الشوماج طالع لانفلاسيون كتكون هابطه. شنو كيعني هادشي؟ ان الا كان الشوماج هابط يعني الناس خدامه، الناس كامله خدامه، الفلوس دايره في الاقتصاد. شنو هي لانفلاسيون؟ لانفلاسيون هي فاش كيطلع لو نيفو جينيرال دي بري، يعني ان الحاجه اللي كنتي كتشريها ب5 دراهم غتولي دابا دايره مثلا 15 16. علاش؟ لان الناس ولات عندها الفلوس، كاين اقبال على لي برودوي. انايا اللي كنبيع لي برودوي ولا اللي كنبيع شي حاجه ديال لي بيان سيرفيس غادي نطلع من الثمن ديالها. والعكس عاوتاني الا كان عندي الشوماج هابط راه اوتوماتيكمون كيوقع العكس. الوغ شوفوا l'analyse ديال هاد لا كورب هادي كيفاش. En effet, selon cette courbe, une relance monétaire se partage entre un effet prix et un effet quantité. فواحد ليكونومي دوني ما يمكن ليهاش انايا دايره بحال الشكل ديال لاستيك، كيكونوا جوج ديال الناس مثلا هما اللي شادين الاقتصاد، واحد كيجبد من الجهه اليمينيه وواحد من الجهه اليساريه. الا طلق واحد فيهم الاخر ياكل العصا. الوغ او نيفو ديال واحد الاقتصاد كما بغاو يكون دائما كنلقاو واحد لاربيتراج، يعني خص يكون واحد التعادل ما بين لانفلاسيون و ليكون و لو تو شوماج. ما يمكنش نوصلوا لواحد لا سيتوياسيون ديال ليكيليبر، هذا شي حاجه اللي شبه مستحيله. الوغ كيكون عندنا بارفوا كنميلو شويه للشوماج، عاوتاني كتزيد واحد الفتره كندوزو شي شويه لانفلاسيون وهي غادا، لان لو بوين ديكيليبر صعيب باش انه يتحقق نظرا لمجموعه ديال العوامل الاقتصاديه اللي كتكون في اي دوله كما بغاتو تكون. دونك هنايا كيقول لك بان لا غونونس مونيتير يعني فاش كيوقع المشكل سوا كيكون هي سو بارطاج، يعني كتكون مشتركه ما بين واحد لي في بري اللي هو كيعتمد على الانفلاسيون، لان الانفلاسيون هي لو نيفو جينيرال دي بري فاش كيطلع، ولا لي في كونتيتي. ولا كونتيتي يعني لا برودكسيون، فاش كتكون عندي لا برودكسيون بزاف شنو كتعني؟ ان كاين عندي انتاج. الانتاج شنو كيديروه لي زونتربريز، وفوقاش كيطلع الانتاج فاش كيكون عندي لاكتيفيتي ايكونوميك دايره مزيان، فوقاش كتدور فاش ما كيكونش عندي الشوماج. الوغ عندنا لاناليز ديال هاد لا كورب هادي باش نعطيو une explication les plus large. Cette courbe nous montre que les gouvernements ont deux alternatives dans leur politique monétaire. Donc الحكومات عندهم جوج ديال الاحتمالات او جوج ديال الحلول او جوج ديال المحاولات اللي غيقدروا يديروهم باش انهم يتحكموا في لا بوليتيك مونيتير ديالهم. كاين عندي يا اما غنفافوريزي ان شوماج با ولا اون انفلاسيون فابل، سوا غنلعب على ان الشوماج يهبط اولا لانفلاسيون تهبط. ميم لي دو ايطون اونتاغونيست، يعني باش انني نحاول انني نديرهم بجوج صعيب بزاف. Pour mettre en place ces options, le gouvernement peut agir sur les taux d'intérêt. Donc, كنلعبوا على le taux d'intérêt. Si ces derniers augmentent, on arrive à une explosion du chômage. Si le taux d'intérêt diminue, l'investissement repart et le chômage baisse. يعني فاش كيكون عندي لو taux
دانتيغي طالعين اوتوماتيكمون راه كيكون عندي الشوماج. ولكن فاش كيكون العكس كيولي لانفستيسمون وكينزل الشوماج. شنو هو الطو دانتيغي طالع؟ انايا اون طونكو انفستيسور خصني نمشي ندير واحد لانفستيسمون، عندي فلوس باغي ندير انفستيسمون، ولكن كنلقى ان لو طو دانتيغي طالع بزاف ما كنتشجعش. دونك ما غنديرش لانفستيسمون، ما غاديش يخدم معايا شي واحد انا عوال نخدمو. دونك الشوماج كيكون طالع تما في ديك لا بيريود. ولكن فاش كيكون لو طو دانتيغي هابط، مثلا بحال هاد لا بيريود هادي قبل ما تجي هاد لو فينومين هذا ديال كورونا وهذا، كان عندنا سميتو البروغرام ديال انطلاق ديال اللي كان لونساه الملك على ود المقاولات وهذا. هنايا الناس نقصوا في لي بونك غادي تنقص في لوطو دانتيغي. يعني شنو كيعني هذا الشيء؟ ان بنادم غيتشجع يمشي يدير دي بروجي. الا درت ان بروجي اوتوماتيكمون نخدم معايا الناس، دونك طو دانتيغي هابط، الشوماج ما كيبقاش، اولا ماشي ما تيبقاش وانما كينقص. دونك قالك l'importance de l'effet prix par rapport à l'effet quantité dépend du taux de chômage de départ. يعني العلاقة ما بين l'inflation والchômage كترتبط بلو taux de chômage ديال الديبار. Si le taux de chômage est élevé, la relance monétaire se traduit essentiellement par une augmentation des quantités. داكشي اللي شفنا قبيله. À l'inverse, si le taux de chômage de départ est faible, la relance monétaire part pour l'essentiel en inflation. يعني كاينه اون كونتراديكسيون، ما يمكنش يتجمعوا ليا بجوج، يكونوا طالعين بجوج ولا هابطين بجوج. طلعت لانفلاسيون كيهبط الشوماج، طلع الشوماج كتهبط لانفلاسيون. Friedman occupe en matière d'inflation une position particulière. À court terme, il existe une relation entre la variation de la masse monétaire et la variation de l'activité économique. C'est l'illusion monétaire qui permet un arbitrage à court terme entre l'inflation et le chômage. بالنسبة لفريدمان تيقول لنا بأنه à court terme ملي كنعتمدوا على l'illusion monétaire نقدروا نديروا ان arbitrage ما بين l'inflation والشوماج. يعني الناس غادي يخدموا والانفلاسيون نحاولوا نقدروا نتحكموا فيها عن طريق l'illusion monétaire. ولكن à long terme tout accroissement de la masse monétaire non justifié par un accroissement de la production se traduit par une hausse du niveau général des prix. يعني إلا وصلنا لواحد لا بيريود في لو لون تيرم أن لي سالير كنقولوا بأن بنادم زدناه في السالير ولكن ما تزادش لا برودكسيون، لأن فوقاش غادي يكونوا لي بري هابطين فاش غادي نزيدك في السالير وغادي تزاد لا برودكسيون. دونك هذاك لو برودوي اللي كنتي كتشريه ب 10 دراهم فاش كانت عندك في السالير 1000 درهم، الا زدناك ولا عندك 5000 درهم في الصالير غتولي تشري نفس البرودوي بنفس الثمن. ولكن الا ما تزادش لا برودكسيون، الا زدتك انا في الصالير، انا كنخدمك زدتك في الصالير، اوتوماتيكمون لي شارج ديالي غيطلعوا ولا برودكسيون ما زدتهاش، هذاك لو برودوي اللي غنبيع باش نكوفري لي شارج ديالي غنزيد في الثمن ديالو وغنبقاو طايحين ديما في لانفلاسيون. الوغ هذه هي الاناليز ديال فريدمان. دونك غادي نحبسو هنايا. لا دوموند ديال لا موني مع لي زوبجيكتيف ديال لا بوليتيك مونيتير غنحاولوا نهضروا عليهم في لا فيديو الثانيه. حاولوا انكم تكونوا خديتوا، ماشي حاولوا، نتمنى انكم تكونوا فهمتوا شويه. الحاجه اللي ما مفهوماش حاولوا تخليوها ليا في لي كومونتير كومسا نقدر نجاوبكم على داكشي اللي ما فهمتوش في اللايف اللي نديروه سواء غدا ولا اليوم في لو جروب. دونك بون كوراج ا تو الموند.